Me, if go to prison, it will be all my life. Him, because he was like under the minimum age, he just like go for maximum 10. But my cousin's a lawyer, he can make it 5. You know what 5 years mean? You can grow your hair like this. الجماعة وصوني انه خبرك انه البضاعة لازم بكره تكون بسوريا. انا حكيت مع ابو علي انه انا ما بقى بدي هالشغل كله سوا. بسيسره بهالموضوع وهو بيسيسرك بموضوع المطعم. اركز زياد، مع اساس خلص. هيدي اوضة الملك هاي. شو بده يعمل فيها؟ بده يردها لابو علي ويشوف شو صار. فيك تسد بوزك تطلع لبرا تسلي لك بشي عجينه؟ عم لك كرمالي انا بدي فوت فيه للضرب. زياد شو عملت؟ فكر حالك فيك تطلع ابو علي بحالك. يا زلمة. زياد طلع معنا نحكي كلمتين. مساء الخير. الليلة وقبل السياسة انفجار سينمائي التقطته عدسة سينمائي. من قلب الحدث هم كانوا الحدث. بدي أعمل فيلم، شو بعوز؟ بدك تعمل فيلم؟